أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار في نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم وما هم عنها بغائبين وما ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس